بلا شك انكم كلكم شفتوا السيدة اللي كتغوت في التيك توك وكتبكي كتقول لك قطعوا لي الوالدة ديالي، حيدوا لي الرحم ديالي بلا ما يتشاوروا معايا، دخلت تولد وخرجت من الولادة بلا الرحم ديالها، ودعاتهم وكتسنى ان القضاء يرجع لها حقها. بقيتي فيا الصراحة كنقول لك ربي معاك، لان صعيب المراة تفقد الرحم ديالها، لان هنا السيدة الا فقدت الرحم ديالها ما عمرها ما غادي تقدر تعاود تحمل، وما عمرها تقدر تعاود تولد حياتها كاملة. ربي معاك اختي. اللي خصكم تعرفوا ان ما كاينش شي قابله اولا شي gynéco يقدر يحيد السيدة جاية تولد الرحم ديالها غير هكاك. هنا ما تنحيدوا السيدة الرحم ديالها الا وتتكون hémorragie، السيدة كتسيني كتنزف بالدم، الا ما تعتقاتش في دقيقة تقدر تموت. هنا اختي راهم sauvaوك، راهم عتقوا الحياة ديالك من الموت، عتقوك انت وحيدوا لك الرحم ديالك. كون اختي ما حيدوش لك الرحم ديالك هنا تقدري تموتي حتى انت، يا الله ينجيك. هنا خصك غير دابا c'est normal مازال ما تقبلتيش، ربي معاك. هنا اللي تنقول للعيالات كاملين انكم ملي تكونوا غادي تولدوا في الشهر التاسع ديالكم ديروا l'échographie، راه l'échographie غادي تنقذك من بزاف د المشاكل، باش نشوفوا داك ال bébé واش داك ال bébé كبير، واش راسو كبير، واش مقبل، واش ما مقبلش، واش ال placenta. خوت بنادم خصكم تعرفوا علاش السيدة كدير hémorragie في الولادة، تيتقطع ليها الرحم ديالها، وباش تيوقع rupture. وهاد ال rupture باش كيوقع الا كان ال bébé كبير، او لا كيوقع الا كانت السيدة دايرة césarienne قبل، ديك الفتحة كطرطق وكيقدر هنا يتشرق او لا يتقطع الفم ديال الوالدة، هنا السيدة كتبقى تنزف. والحالة الثالثة اللي كيقدر السيدة يتقطع ليها الرحم ديالها هو ملي كتكون او لا دير hémorragie عفوا، هو ملي كتكون عندها placenta accreta، يعني خوت بنادم هما اللي كتشوفوا في التصويره دابا قدامكم تيطلقوا العروق ديالهم في الرحم. يعني هنا الا جيتي تقطع خوت بنادم وتجبدهم غيبقاو العروقه بحال الروبيني كيشرشروا بالدمايات، والسيدة هنا الله يستر غادي تموت. يعني hémorragie الدم ما كيحبسش بحال الروبيني، راه كيؤدي الى الوفاة. لهذا العيالات الله يعطيكم الستر، انا عارفه surtout في البادية العيالات كيقصحوا راسهم، ما تتبغيش تمشي دير التحاليل، ما كتبغيش تمشي دير l'échographie، كتخلينا حتى للدقيقه 90 وكتجي كتوجع، كتحطك امام امر الواقع. القابلة كتقول لها انا ولديني، راه القابلة غدير معاك ال maximum ديال جهدها باش تصوفيك انت وال bébé ديالك، ولكن الا ما لقاتش حل راه ما عندها ما دير ليك. لهذا تبعوا الحمل ديالكم، انا تنعاودها ونقولها، اي وحده غتحمل تقد بالحمل ديالها ودير تتبع الحمل باش ما توقعش في مشكل.